alaikum, aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. كيشتو الكادر تبدل كلشي تبدل حيتاش سي اون فيديو اللي كنصور في مراكش. انا ما بقيتش نيس، جيت عطله بوغ الناس اللي ما تبعوش ستوري انستغرام الفيديو اللي كنحط داكشي. دونك انا دابا جو سوي ا مراكش اي vu que جيت المغرب قلت غيكون مزيان انني بوغ اون فوا نتيستي لي مارك اللي كيتباعو هنايا في المغرب بحال بيس كوزميتيكس، اسونس، كاتريس، المهم كاع دوك لي مارك اللي معروفين هنايا بزاف في المغرب واللي ثمنهم كيكون كوميم رخيص. دونك داكشي علاش مشيت اون فيت فيرجين ميغا ستور. الوغ بوغ الناس اللي في مراكش فيرجين ميغا ستور راه كاين في المزار، جو بونس كاين في الرباط، في كازا، فاس. المهم الناس قولوا لي فين كاينين لي فيرجين ميغا ستور في المغرب. اي دوكو مشيت و جي في كيلكو بيتي زاشا انا كلشي حاطه هنايا اي صورت لكم سور انستغرام لو توتو اللي كتشوفوا دابا دوك لي بهاد لي برودوي هادو. دونك بيان سور غادي نوري لكم لو توتو ماكياج كيفاش حتى وصلت لهاد لو ريزولتا هذا، و بيان سور غادي نهضر لكم اوسي على لي برودوي واحد بواحد اشنا هو لافي ديالي عليه واش يستاهل نشريوه ولا ما يستاهلش. دوكو جيسبر كانت لا فيديو غادي تعجبكم. ما تنساوش تخليو لي واحد طعم زعما تحت الا عجبتكم لا فيديو وتشاركوا القناه الا مازال ما اشتركتوش ليها. دوكو سي بارتي نخليكم ديريكت افيك لو توتو انستغرام. سي بارتي. دوكو فوالا جيسبر يكون لو توتو يعجبكم. نبداو باشنو انا جي بونسي من لي برودوي. دونك فوالا انتو كلشي هنايا. الوغ نمشيو ايتاب باغ ايتاب. الوغ لا بروميير ايتاب ديال الماكياج كان هو لو فون دو تان ديال اسونس اللي هو هذا فراه ويلي هاو لو فون دو تان ديال اسونس كاموفلاج. الوغ c'est le essence camouflage de on a makeup and concealer. En fait خديت هاد لو فون دو تان علاش باسكو كيكتبوا بلي en même temps c'est un fond de teint et en même temps c'est un concealer. donc ما نحتاجوش نديرو اونتي سيرم، هذا كيكفي. دونك alors pour l'instant صراحه لو فون دو تان عجبني بزاف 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 بزاف. il est très très courant صراحه الله il est très très courant كما شفتوا في لا فيديو و il est très très naturel ما كيبانش بلي راه عندكم du fond de teint sur la peau. donc vraiment vraiment bien. غادي نقول لكم لي بري. هاد لا فيديو ce n'est pas du tout un partenariat parce que ها هو لو تيكيت كاس ها هو مازال عندي. donc le concealer crème non لو كاموفلاج هذا داير 45 درهم عند ايسونس و فريمون زوين. انا لاتان ديالي دابا هي 30 هوني فوالا. il a un tout petit peu plus clair que ma carnation حيت مازال مبرونزيه مي اون فوا غيمشي لو برونزاج هادي فريمون غادي تكون اون تري بون تان. دونك فوالا 30 هوني ديال 30 هوني بيج ديال ايسونس فوالا. Donc après la deuxième étape quand il y a le contouring, donc je بزاف les blogueuses ou les influenceuses marocaines qui s'aiment هاد la palette هادي ديال Bis Cosmetics, notamment Loubinat sur Instagram et Abel Enjoy Your Makeup. donc vraiment كنشوفهم ديما كيستعملوا هاد la palette. وصراحه قلت en fait شوفوني انني نستعملها حتى انا شوفوني انني حتى انا نتيستيها. donc voilà en fait c'est une palette hop c'est une palette qui se présente بحال هكا فيها بزاف ديال لي كولور باش ديروا اي ليلوميناسيون اي باش إلومينيو لو تان و اي باش ديروا لو كونتور تحددوا الوجه ديالكم. دونك كيما كتشوفوا انا جي اوتيليزي هاد لا كولور هادي وهاد لا كولور هادي سي اون كولور ان بو جوناتر وهادي سي لا كولور لا بلو اللي جاتني لا بلو فرواد باش ندير بها التحديد ديال الوجه ديالي. ولا سمعتوا شي تسمحوا لي غير راني جالسه قدام الباب. المهم كيما قلت لكم هادي جاتني لا كولور لا بلو فرواد اللي جايه مع لا كارناسيون ديالي باش نقدر ندير بها التحديد. اي وهاد لي كونتورين كريم ils sont vraiment crémeux ما قاصحينش ما تحتاجش انك تفزكم بان je sais pas une huile farsali ولا بان ان سيروم ولا n'importe. vraiment زوينين و ils s'estompent très bien زعما صراحه الله انا عجبني الحال. لو سول بيتي تروك اللي ما عجبنيش سي كو في هاد لو جون هذا اللي استعملت كي خديت لو باسو انا استعملت هذا ديال ايت كوزميتيكس. فين هو انا استعملت هاد لو باسو هذا ديال ايت كوزميتيكس فريمون خديت غير شويه و فريمون درتي بحال هكا وبغيت تكرز لداخل. دونك هذا il est vraiment très crémeux. donc خاصكم تديروه هكا الا ما بغيتوش تهزوا بزاف ديال لا ماتير. مي ابار سا صراحه ما ديما نقول هاد لا باليت زوينه بزاف دايره واخا 199 درهم انا غادي نتاكد. وي الوغ هاد لا باليت هادي دايره 199 درهم وعندكم 1 2 3 4 عندكم 8 كولور وصراحه
worthless بزاف كتبقى لكم اون ايترنيتي. ابخي جا ليتاب ديال السيتين باودر ديال الباودر اللي غادي نسيتي بها الوجه وصراحه هادي سي ان غرو فلوب. الوغ هادي ديجا ما قلت لكمش هادي ديال بيس كوزميتيكس. هاد لابودر هادي حتى هي جايه من عند بيس كوزميتيكس و سي ان غرو فلوب. حيت علاش كاتبين هنايا الترا فين داكور اون بودر اصلا فاش تكون الترا فين كتكون زوينه كتكون ما كتبانش سوغ لا بو كدير ان ايفي فلوتور بحال ديال باغ ديال هودا بيوتي ديال بيتش ديال تو فيس وديال كات فان دي راه اللي الترا فين. مي هادي درت انا غادي نحلو غادي تشوفوا ما عرفتش الصراحه واش كيبان لكم ولكن هادي راه دابا بحال الريح راه سان تروك دو فو. راه فاش دابا ها هي هانتوما شوفوا هنا راه كاين بزاف ديال لا بودر فاش كندير هكا بالبيوتي بلاندر ما كتحط والو فاش كندير هكا كيبقى طير في السما ما كتحط حتى حاجه. دونك داكشي علاش ما عجبتنيش والى تري فين وما جاتنيش ما عرفت ما جاتنيش هذه بعدا ديال البيكين. هي سي فري الماتيفي تري بيان انا كنشوف راسي الماتيفي تري بيان ولكن ترو فين وكتدخلك في العين وكتدخلك في الفم وفي نيفك وكتبقى تكحبها فريمون سي با اون بودر اللي غادي نعاود نستعمل الصراحه حيتاش كاينين بزاف ديال لي بودر رخص من هذه و يفون لافير. دونك فوالا بور لو بري ديال لا بودر هذه دايره 75 درهم. فوالا صراحه بلا ما تشري واحد انا فريمون ما عجبتنيش دايره بحال الدقيق ما عرفتش خايبه دايره نيت واحد الاحساس كتعطي واحد الاحساس بيزار انا صراحه ما عجبتنيش. ابخي زاد ليتاب ديال لي زيو و سي مون كود كار ديال هاد لا فيديو هادي وداك لو توتو هي لا باليت بيتش 2 ديال بيس encore une fois بيس كوزميتيكس. الوغ هاد لا بيتش 2 الباكاجين ديالها داير اكزاكتومون بحال الباكاجين ديال لا بيتش ديال لا سويت بيتش ديال تو فيست. اي فاش كتحلوها كتلقاو بيان سور ان ميغوار هنايا اوب وكتلقاو هنايا هاد لي كولور عندكم 1 2 3 4 5 6 عندكم 12 كولور 12 الفار. دونك ما ديما نقول لا لي كولور زوينين لا بيغمونطاسيون غزاله ما كيديروش لك لي شوت فريمون زوينين هما اي سون تو بتي بو بودرو دونك فاش تاخذوا ديما تابوتو لو بارفو تخدموا بهم عينيكم. ابخي جات ليطاب ديال الماسكارا والماسكارا انا استعملت هذا ديال ايسونس Hop, alors c'est le volume stylist 18h lash extension mascara with lentil fibers. Donc هذا vraiment زوين بزاف ما قلت لكمش لو بري ديال لا باليت. alors لا باليت دايره 219 درهم وهاد لو ماسكارا هذا داير نو داير 35 درهم. دونك فريمون ان ماسكارا ديال 35 درهم راكم كتشوفوا ميسين انا كيفاش دايرين. انا جي ديجا دي سيل كي سون اسي فورني كنبغي انايا بلوس لا لونغور بصراحه هذا كيعطي اي فوليوم اي لونغور وعجبني فريمون بزاف. بوغ ان ماسكارا ديال 35 درهم فريمون توب. Après bien sûr زادت l'étape ديال le blush وخديت هاد le blush corail هذا de chez Bis. Alors en fait هاد le blush هذا بدا ديجا كيحليتو تهرس attention le packaging c'est pas non plus une qualité de ouf mais صراحه عجبني علاش parce que il est corail mais avec des irisés dorés وفاش كديرو كيجي très naturel وكيجي irisé وما تحتاجوش ديرو ايلايتر. صراحه عجبني بزاف هاد le blush. هذا الثمن ديالو داير 50 درهم فريمون زوين وهانتوما كيما كتشوفوا لا كولور جات زوينه وجات تري ناتوريل و تري سوبتيل. ابري لا توت ديرنيير ايتاب هي لو روج عليف. كما شفتوا لو روج عليف ما دارش روج عليف ديال هاد لي مارك هادو علاش باسكو فاش مشيت نشري لقيت غير هاد لا كولور هادي سي لو فايبرنت سي لو فيبرون شوك ليب بين دو شي ايسونس ولا كولور واقيلا هي تويستد سيستر. لا كولور هي تويستد سيستر ولكن هاد لا كولور هادي ما جاياش مع ود ديال الماكياج اللي درت. دونك جو مو سوي دي اوبس دونك جو مو سوي دي درت دوكو جو مو سوي دي ندير ان غلوس ودرت لو بومب فلاش بومب غلوس بومب دو شي فينتي بيوتي ها هو سي لو غلوس يونيفرسال. ابري الا بغيتو بيان سور تشوفوني لابسه هاد لو روج على ما تنساوش تمشيو تابعوني في الانستغرام ديالي راه كنهضر لكم على لي برودوي تما وكنوريكم وكنجمع معكم المهم كنعاود لكم حياتي كلها تما. دونك فوالا جيسبر تكون هاد لا فيديو عجبتكم. حاولت نتيستي المهم ان تو بتي بو دو برودوي فريمون كلكو برودوي باش نوريكم نقول لكم شنو هو مون افي لاتسو. الا بغيتوني بيان سور نتيستي اون اوتر مارك هنايا في المغرب نيزيتي با مي دير ان كومونتير ça me fera bien sûr hyper plaisir وتانا ça me fera tester de nouvelles marques نشوف واش شوفوا زوينين ما زوينينش تيستيهم لكم. عاود ناكد لا ان تروك كو سوا ندير اون فيديو ان بارتناريا ولا اون فيديو جايه من عندي راه ديما كنقول لكم مون افي لاتسو. انا صراحه ما كنقولش لا مارك غادي تقلق ولا هذا انا جو سوي لا بور سا بور فوز ايدي باش تختاروا فريمون الحاجه اللي غادي تجي معكم اكسيتيرا. دونك فوالا جيسبر كو لا فيديو تكون عجبتكم. سي الكل n'oubliez pas de me laisser un petit pouce bleu juste en bas ça fait toujours plaisir et abonnez-vous surtout شاركوا القناه. donc je vous dis à très vite pour une nouvelle vidéo. je vous fais des énormes bisous. Bye. Suis-moi.
célibat. Allons loin de tous nos problèmes. Sois courageuse comme Tata. La plata c'est mieux que les poèmes. Notre histoire sera si belle comme tes formes de sirène. Pour moi tu risquerais de tout perdre. Pour toi je prendrai 10 ans en fer.